خلّيني أسألك سؤال بسيط كده، أنت لمّا بتروح تشتري برطمان عسل سواء من السوبر ماركت أو من واحد بتاع عسل في السوق، بتبقى متطمن إنك بتشتري منتج طبيعي وصحّي ومن قلب الطبيعة، صح؟ مش كده؟ يعني خلاص العسل ده طالع من نحلة شربت من الزهور، وراحت تحوّل الرحيق ده لعسل نقي، وبالتالي أنت دخل على جسمك حاجة فيها شفاء، فيتامينات، إنزيمات، وطاقة نضيفة، مش صح كده؟ للأسف الحقيقة مش دايمًا كده. في فرق كبير جدًا بين العسل الطبيعي اللي فعلًا النحلة بتجمّعه من الزهور، وبين العسل المغشوش أو اللي بييجي من نحل اتغذى على سكر مش على رحيق، والأغرب إن النوع التاني اللي اتعمل من سكر بيبقى شبه العسل في الشكل والطعم، بس من جوه حاجة تانية خالص. يعني تقدر تقول إن في نحلة كأنها كانت بتشرب شاي بسكر بدل ما تمتص الرحيق بتاع الوردة، وأنت بقى بتاكل نتايج الشاي ده. فاهمني؟ النهارده أنا جاي أقول لك الحكاية كلها من أولها لآخرها، هنعرف يعني إيه عسل طبيعي، وإزاي النحلة بتصنعه، وإيه اللي بيحصل لما المربي يدخل السكر في الموضوع، وهل فعلا ده بيضرنا، وكمان هقولك إزاي تفرق بإيدك بين العسل الصح والعسل اللي بيتباع لك على إنه طبيعي وهو فاضي من جوه. طيب قبل ما نغوص في الغش والكلام الكتير ده، لازم نعرف الأول يعني إيه عسل طبيعي. العسل الطبيعي ببساطة هو ناتج مجهود النحلة وهي بتجمع رحيق الزهور من النباتات تدخله جسمها، ويعدي على مراحل إنزيمية وكمان جهاز هضمي، ويتخزن في الخلية على شكل عسل. وده مش بس سكر، ده فيه مكونات غذائية مهمة زي فيتامينات ومعادن ومضادات أكسدة وإنزيمات، وكمان في إنزيم اسمه انفرتاز بيخلي سكر العسل سهل الامتصاص جدا. يعني النحلة حرفيا بتشتغل زي مصنع طبيعي، بتحول رحيق الزهرة لمنتج قوي يكون جيد لجسم الإنسان. وعلشان كده زمان كانوا بيقولوا إن العسل فيه شفاء للناس، كمان ده مذكور في القرآن. لكن اللي بيتباع في السوق النهاردة مش دايما بيعدي على كل المراحل دي، أوقات أصلا بيتولد في أنبوبة اختبار مش في خلية نحل أصلا. طيب خلينا نتكلم على إزاي بيغشوا العسل. في ناس بتفتكر إن غش العسل يعني إنهم يخلطوه بحاجة من بره، يعني عسل زائد مية زائد سكر أو نشا أو جلوكوز تجاري وخلاص كده. بس في طريقة تانية أخطر بكتير، وهي إن النحال نفسه يربي النحل على محلول سكر بدل ما يسيبه يسرح في الزهور. يعني بدل ما النحلة تشوف وردة وتاخد الرحيق بتاعها، النحال بيحط لها مية وسكر داخل طبق، والنحلة تشرب وتحول ده لعسل. العسل ده شكله زي العادي وطعمه ممكن يكون مقبول، بس هو عسل ناقص وبيفقد حاجات كتير جدا من قيمته الغذائية. وده مش تزوير واضح، لأنك مش هتلاقي في البرطمان لا مية ولا أي إضافات تانية، بس من جواه بيبقى فاضي من الفوايد تقريبا. طيب إيه الفرق بين النحلة اللي بتشرب رحيق والنحلة التانية اللي بتشرب سكر؟ بص يا سيدي، النحلة اللي بتاكل من رحيق الزهور بتكون بتاخد مواد طبيعية من النباتات نفسها، زيوت طيارة، فيتامينات، إنزيمات، مضادات بكتيريا، وكل الحاجات دي بتتنقل للعسل اللي بينتجه. لكن النحلة اللي بتشرب محلول سكر بتاخد جلوكوز وسكر فقط، يعني العسل اللي بتطلعه بيبقى مجرد سكر مركز بلا طعم مميز، بلا فوائد حقيقية، وأوقات حتى بلا ريحة. ده زي الفرق بين عصير طبيعي معمول من برتقال طازة وبين مشروب تاني صناعي بطعم البرتقال. وهنا في سؤال مهم جدا، ليه المربيين بيغذوا النحل على السكر ومش بيسيبوه يسرح في الطبيعة ويمتص رحيق الأزهار؟ سؤال مهم جدا، ليه النحال ممكن يغش؟ والسبب بسيط، هي التكلفة والسرعة. بدل ما النحلة تخرج وتدور على رحيق زهور لمدة كام يوم، بيحط لها محلول سكر جنب الخلية تاكله وتنتج بسرعة. كمان الزهور مش موجودة طول السنة، يعني النحال عايز يطلع إنتاج في غير موسم الزهور أصلا، فبيغذيها على السكر، إنتاج كتير ومكسب حلو. بس هنا في مشكلة كبيرة جدا، إن المستهلك بيدفع تمن العسل الطبيعي وبياخد في الآخر عسل سكر. ومن هنا في سؤال طبيعي ممكن يخطر على بال أي حد، هل العسل ده حلال ولا حرام؟ سؤال غريب، صح؟ لا خالص. ناس كتير بتسأله. العلماء اختلفوا، هل العسل الناتج من تغذية النحل على السكر يعتبر طبيعي ولا عسل مصنع؟ البعض بيقول طالما النحلة هي اللي صنعته فهو بيعتبر عسل طبيعي، والبعض بيقول لا، ده شبه تصنيع صناعي بمساعدة الحيوان. لكن اللي متفق عليه إن العسل ده لا يساوي العسل الحقيقي اللي اتغذى على رحيق الأزهار، لا في القيمة ولا حتى في الفايدة. طيب هل عسل السكر اللي بيصنعه النحالين بيعتبر
عسل مضر؟ هنا بقى هنروح للطب شوية. العسل الناتج عن تغذية السكر مش بالضرورة يكون سام أو خطير على الجسم، بس هو ببساطة مفهوش الفوائد اللي موجودة في العسل الطبيعي. يعني انت بتاكل سكر مركز، مش غذاء علاجي. مفيهوش مضادات بكتيريا، وكمان مفيهوش انزيمات طبيعية، ومفيهوش خصائص مناعية، وممكن يرفع السكر في الدم بسرعة. يعني لو مريض سكر أو حتى بتحاول تخس، العسل ده ممكن يضرك أكتر مما ينفعك. بعد اللي عرفناه ده كله، إزاي تعرف الفرق بإيدك بين العسل الطبيعي والعسل الصناعي؟ في كام اختبار بسيط تقدر تعمله وانت في البيت. أول اختبار وهو اختبار المية. حط معلقة عسل في كوباية مية من غير ما تقلب. العسل الطبيعي هينزل تحت ويتجمع، أما العسل المغشوش هيدوب بسرعة. والاختبار التاني هو اختبار الورقة. نقطة صغيرة على ورقة بيضة أو حتى منديل، لو العسل انتشر بسرعة يبقى فيه مية أو مغشوش. وفي اختبار تالت، وهو اختبار صباع الإبهام. نقطة عسل على صباعك، لو فضلت مكانها وما جريتش غالبا هيبقى طبيعي. بس برضو مش دايما الاختبارات دي بتبقى دقيقة، لأن في بعض الغشاشين شاطرين جدا. ونقصد هنا شاطرين في الغش، يعني مش شاطرين في حاجة حلوة. طيب عسل زي عسل معروف جدا في السوق المصري والأنواع المشهورة، ناس كتير بتسأل: هل العسل ده عسل طبيعي؟ هل بيغذوا النحل على السكر؟ في الحقيقة مفيش دليل رسمي بيقول إنه مغشوش، لكن كمان مفيش تحليل معملي بيأكد إنه طبيعي 100%. يعني هو بيسوق كعسل نقي، بس ما نقدرش نحكم عليه غير لما نحلل عينة منه. والأفضل إنك تشتري من مصدر موثوق أو من منحل صغير بتعرف صاحبه، وممكن تطلب شهادة تحليل كمان. في سؤال كده ممكن يسأله أي حد فينا: هل العسل ممكن يتسخن؟ في ناس كتير ممكن تغلي العسل أو يحطوه في أكل سخن، وده غلط كبير. التسخين العالي ممكن يقلل من الإنزيمات المفيدة في العسل، ويحوله من منتج علاجي لسكر بس. لو عايز تحط العسل في شاي، استنى لما يبرد شوية وبعدين ضيفه، وبلاش تحطه في حاجة محطوطة على النار. ومن هنا خلينا نتكلم على أنواع العسل حسب الزهرة. في أنواع عسل كتير جدا، وكل نوع جاي من نوع معين من الزهور. زي مثلا عندنا في عسل سدر، وعسل نورة البرسيم، وعسل موالح، وعسل زعتر، وكمان عسل حبة البركة. وكل نوع ليه طعمه وريحته وفوايده. وكل ما كان النحل بيتغذى على زهرة معينة، بيطلع عسل بطبع مختلف تماما. وعن أشهر الفوائد العلمية للعسل الطبيعي، فالعسل الطبيعي مش بس طعمه حلو، ده فيه كمان فوائد مثبتة. لأنه بيقوي المناعة، وبيعالج الجروح، ومضاد للبكتيريا، وبيهدي الكحة، وبيحسن الهضم، وبيساعد على النوم كمان. يعني مش مجرد تحلية، ده دواء رباني بجد. وفي بعض الاستخدامات الغريبة شوية للعسل. تعرف إن العسل ممكن يستخدم في أقناع للبشرة، وكمان بيستخدم في علاج الحروق البسيطة، وممكن يستخدم في تلميع الخشب، وحفظ الفواكه، وكمان علاج قرحة المعدة. يعني هو مش مجرد أكل بس، ده منتج طبيعي متكامل. بعد ما جبنا عسل طبيعي بقى وعرفنا إن هو مش مغشوش، هل العسل ده بيتخزن؟ ويا ترى إزاي بيتخزن؟ عايزك تعرف إن العسل الطبيعي ما بيبص، وده من الحاجات العجيبة فيه. في ناس لقوا برطمان عسل في مقابر الفراعنة ولسه صالح لحد النهاردة. بس أهم حاجة ما يتخزنش في تلاجة، ويتحفظ في مكان مظلم، ويتقفل كويس عليه عشان ما يسحبش رطوبة من الجو. ودي فعلا حاجات مش هتخليه يبوظ. في الآخر العسل الطبيعي كنز، بس لازم نعرف نفرق بينه وبين المزيف. اسأل عن المصدر، وممكن تطلب تحليل، وخد بالك من شكله وطعمه. وما تنساش إن مش كل حاجة مكتوب عليها طبيعي بتبقى طبيعية فعلا. والمهم مش بس الطعم، المهم الصحة اللي هتدخلك مع كل معلقة. وبس كده. لو عجبك الفيديو اعمل لايك واشترك في القناة وفعل الجرس، واكتب لي في التعليقات انت بتشتري العسل بتاعك منين، وهل عمرك شكيت في نوع كنت بتاكله قبل كده ولا لا. وبس كده، دعمك ليا لايك وشير، ولو انت على اليوتيوب اشترك في القناة، وما تنساش تشوف الحلقات اللي فاتت.